بس اللي انا عاوزه بس بسيب قبضة يد من وش بس. تمام. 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 بعد كده الدرج الكبير ده درج المسحوق طبعا كبير، بحط فيه 3/4 كوباية الشاي او 125 مللي جرام. الاضافات بتاعتي ربع زيادة. لو في كلور ولا حاجة، الاضافات ايا كان ايا كانت. ماشي. يبقى انا بحط 3/4. هنا الاضافات، هنا ربع، في حالة ان انا لو شغلت البري ووش وقالها لك مع البرامج. هو بيشتغل بأي مسحوق مسحوق ولا مسحوق معين؟ لا مسحوق اوتوماتيك، اي مسحوق تمام اوتوماتيك. تمام. هنا طبعا البرامج مكتوبة بالعربي، يعني انا مش محتاج ان انا على حسب القماشة اللي انا حاططها بختار هختار البرنامج هنا. البرنامج المناسب ليه. تمام. عندي اول حاجة ناخد بقى من اول الخط الاخضر لغاية ما نرجع تاني. الالوان خليط كله على بعضه. جينز معروف، ملابس الاطفال معروفة. الياف صناعية اللي هي اي حاجة فيها بوليستر. القطن معروف، جودتي المفضلة ملكش دعوة بيها دلوقتي. قطن. غسيل يدوي، كل حاجة كنت بغسلها على ايدي وبخاف عليها. ملابس رياضية معروفة، غسلة سريعة للحاجات النظيفة. حرير. بعد كده حرير معروف، صوف معروف. البرامج بتاعتي من أول الألوان لغاية الصوف، دي البرامج الكاملة. تمام. لكل برنامج فيهم كامل، يغسل يعني يشطف يعصر يطرد، برنامج كامل من أوله لآخره. ما عدا التلاتة دول، 1 2 3. شطف وعصر بس. عصر بس، طرد مية بس. لو انا عاوز اشطف اعصر بس، لو انا عاوز اعصر بس، لو انا عاوز اعمل ايه. يعني لو عندي حاجه ما مثلا عليها ميه ممكن احطها واختار البرنامج ده. تمام تمام تمام. دي بالنسبه للبرامج بتاعتي. دي اضافات. ماشي. اول حاجه عندي هنا الديلي اللي هو تاجيل الوقت، يعني بعد قد ايه الغساله تشتغل، بعد ساعه، بعد 2، بعد 3. على حسب ما انا عايز. ده طبيعي، نظام الاتحاد الاوروبي عندهم الكهرباء والميه مضمونه. احنا ولله الحمد لا ميه ولا الحمد لله لا ميه ولا كهرباء ولا حاجه. ماشي. بعد كده عندي التمبريتشر، ده اللي هو درجه الحراره. طبعا كل برنامج له درجه حرارته، انا مش محتاج ازود. بعد كده السبيد، سرعه العصر، كل برنامج فيه سرعه عصر وانا مش محتاج اقلل او ازود. بعد كده سبيد واتش اللي هي بيقلل لي في وقت البرنامج، يعني 10 دقايق 5 دقايق على حسب البرنامج. زيادة الشطف لو أنا حاسس إن المسحوق بيسيب رغوة كتير. آخر حاجة اللي هي الغسلة التحضيرية، اللي هي دي لو اخترتها اللي هي الغسلة التحضيرية يبقى هزود ربع هنا. ما اخترتهاش يبقى مش هزود. دي مكان النعل بتاعنا بتاع زمان في الهدوم البيضاء. تمام. ماشي. بعد كده بشغل من هنا، يبقى الأساس بتاعي 1 أشغل، 2 أختار البرنامج. أي برنامج أيا كان. تمام. بعد كده أشغل البرنامج. 1 2 3. ودول يعني مش هحتاجهم كتير يعني.